يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلم وحسبي فنعم الرب ربي ونعم الحسن الحكيم، تنصر من تشاء وأنت العبد الرحيم، نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والقدرات من الذنوب والشرور ومن سبب القلوب عن مطالعة الغيوب وقدرة الجنة من عزول إليك لا أشداد. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا وسخرنا هذا البحر وسخر البحر موسى عليه السلام وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام وسخرت الجبال والحديد لداود عليه الصلاة والسلام وسخرت الريح والشياطين والجن وسليمان عليه السلام وسخرت الملك والملكوت نبينا وشفيعنا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام سخر لنا كل ما ملك الأرض والسماء والملك والملكوت وظهر الدنيا وظهر الآخرة وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء